مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، بنرحب بكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. لو بتعاني من السعال وكحة شديدة كمان، النهاردة معانا توسفان إن آمن وفعال للكبار والأطفال من سن 12 عام. بس القاعدة الأساسية استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء. النهاردة في رحلتنا مع توسفان إن أبو 12 جنيه لعلاج السعال الشديد أو الكحة الشديدة. النهارده من خلال برنامج روشيتا هنتكلم عن توسفان إن. بيحتوي شراب توسفان إن على كل من الكلوفينرمين، وطبعا عارفين الكلوفينرمين مليات، والفينيل إفرين هيدروكريد، وديكساميثازون بريميد. هذه المواد الفعالة الثلاثية اللي موجودة في توسفان. طبعا عارفين الكلوفينرمين بيعمل كمضاد للهستامين، مضاد للحساسية من الجيل الأول، أما الفينيل إفرين بيعمل على تخفيف الاحتقان، وديكساميثازون بيعمل كمضاد استرويدي للحساسية والالتهابات. وهذه طبعا المواد الفعالة بتعمل على تخفيف أعراض السعال الشديد أو الكحة الشديد. في رحلتنا مع توسفان إن الشكل الجديد طبعا كان شكلها غير كده. لو جينا نتكلم عن دواء استخدام توسفان إن، بيدخل هذا الدواء في علاج الكحة أو السعال اللي بيكون ناتج عن نزلات البرد، وكذلك من أمراض الجهاز التنفسي بيكون في كحة شديدة بنستخدم توسفان إن. كمان بيستخدم توسفان إن في التخفيف من الاحتقان الأنفي ومسببات السعال، كمان بيخفف من الزكام والاحتقان الأنفي أو البلعوم. لو جيت اتكلم عن طريقة استخدام توسفان إن، القاعدة الأساسية على قناة شمس العالم الذهبية استشير الطبيب أو الصيدلي قبل تناول أي علاج. زي ما قلنا لحضراتكم، في الغالب بيوصف هذا الدواء للأطفال من فوق 12 عام، والبالغين عبارة عن 10 مللي كل 8 ساعات، ولا يفضل أن تتجاوز الجرعة طبعا 40 مللي في اليوم الواحد. في أعراض جانبية، نقول لك في أعراض جانبية قد يسبب الدواء طبعا النعاس نظرا لاحتوائه على مادة الكلوفينرمين، وهذه المادة بتكون مضادة للحساسية أو مضادة للهستامين اللي بتسبب النعاس. كمان ممكن من الأعراض الجانبية يحدث جفاف للفم بسيط، ويؤدي أيضا إلى زيادة إفرازات الشعر الهوائية. كمان ممكن يؤدي من الأعراض الجانبية لتوسفان إن زيادة إفراز الشعب الهوائية، وممكن يحدث طفح جلد وأحمرار لو عندك حساسية من مكوناته. كمان ممكن يسبب في حكة وعدم انضباط ضغط الدم توسفان إن. ممكن يؤدي إلى سرعة ضربات القلب البسيطة، ويسبب مشاكل في الرؤية بسيطة، لكن كلها طبعا بتكون أعراض جانبية خفيفة بتزول طبعا مع الاستخدام. هل في موانع استخدام؟ نقول لك في موانع استخدام. طبعا في بعض الحالات اللي بيمنع فيها استخدام توسفان، بيمنع استخدام هذا الدواء في حالة إذا كان عندك حساسية من مكونات الدواء أو أي من مكونات الدواء. كمان بيمنع استعمال الدواء في حالات الفشل الكلوي وأمراض الكبد والكلى. كان بيمنع استخدام توسفان إن في حالة وجود خلل وظائف الكبد. كمان ما ينفعش استخدامه الناس اللي بتعاني من أمراض في القلب أو عدم انضباط، أو طبعا في مشكلات في القلب. كمان ما بيستخدمش في حالة ارتفاع ضغط دم العين أو ما يعرف بجلوكاما أو المية الزرقاء. لا يستخدم أيضا دواء في حالة تضخم البروستاتا. كمان يفضل عدم استخدام توسفان إن في حالة وجود أي مشاكل في التبول. كمان بيمنع استخدام في حالة وجود ارتفاع في ضغط الدم. قلنا لحضراتكم إن ممكن توسفان يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم. توسفان والحمل والرضاعة مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي، بس احنا نقول لا يفضل استخدام توسفان إن في حالات الحمل، وبشكل خاص المراحل الأولى فيها يعني ال3 أشهر الأولى، لما قد يترتب عليه من ضرر على الجنين. لكن إذا وصف الطبيب بعد ذلك وكانت الفوائد أقل من الأضرار ما فيش مشكلة. طبعا الحوامل هكذا إنه بيفرز عن طريق الأم. لو جينا نتكلم عن سعر توسفان شراب، سعره طبعا 12 جنيه مصري. التدخلات الدوائية قاعدة أساسية مهم جدا طبعا في التدخلات الدوائية إن احنا يكون عندنا وعي. ما ينفعش آخد توسفان مع الباراسيتامول أو آخده مع بعض طبعا الأدوية اللي بتحتوي على نفس المواد الفعالة. كنا في رحلة مع توسفان سعره 12 جنيه. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل التحية.